يسعد صباحكم، كيفكم؟ رح اعملكم اليوم حلو كتير كتير سهل ومكوناته كتير بسيطة. رح نحط بمحضرة الطعام بسكوت اوريو وبسكوت سادة، اي نوع بسكوت عندكم اياه، نطحنهم لحتى يصيروا كتير ناعمين، ونحط فوقهم علبة قشطة. إذا كمية البسكوت كبيرة فيكم تحطوا علبة ونص قشطة، وبنعجنهم منيح لحتى يصيروا عنا مثل العجينة. وهون بنحط بقلب جاط نسلة، شوي نسلة، وبنحط قطعتين جبنة كيري، وبنخفقهم كتير منيح، وبنحطهم بقلب صينية اللي بدكم تقدموا فيها الحلو. وبنعملهم هيك طابات صغيرة وبنحطهم بالصينية، وبنرش فوقهم شوية بسكوت من اللي طحناه، وبعدين بنحط فوقهم اي نوع شوكولا انتو بتحبوه، وبنحطهم بالفريزر تقريبا شي ساعتين بالبراد تحت يعني، وبنقدمهم باردين. كتير كتير طيبين وكتير سهلة وبتبيض الوجه، جربوها رح تحبوها كتير. وهيك شكلها صار كتير طعمتها طيبة. صحتين وهنا.